السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. بخصوص السؤال اللي بيقول العربية لو عالجنا التكليح هل على القلم هتدينا الفابريكا؟ يعني بعد ما نعالج التكليح بالرش ان نرش العربية، كنا عملنا فيديو ازاي نعالج التكليح بالرش ان نرش العربية. هل بقى لو قسنا بالقلم العربية هتبقى فابريكا ولا مش فابريكا؟ ان شاء الله كده. انت في الاصل حتى هترجعها فابريكا. نصيحة لما تيجي تبيع ان شاء الله، رأي شخصي، تعرف اللي انت هتبيعه اللي انت راشش الجزء ده، وانت ممكن تكون رشه اصلا دهان اقوى من دهان الفابريكا. يعني في انواع دهانات، انواع ورنيشات اقوى من اللي على الفابريكا. ما هو اللي على الفابريكا بيكلح عادي او بيقشر او بيحصل فيه مشاكل، مفيش مشاكل. يعني ان شاء الله بالفعل القلم لو قاس مش هيطلع لك ان هي مرشوشه، لان انت اصلا انت يعتبر شلت طبقه الورنيش المكلحه وحطيت مكانها طبقه ورنيش. لكن اللي احنا بننصح بيه او بنقوله او لازم انك ترش طبقه لون او بيس كوت. انت عندك الفابريكا الطبيعي ده في معظم يعني انواع العربيات بيكون ما بين 100 مايكرون لغايه 150 مايكرون، واحيانا بيكون 200 وممكن 200 ولكن المشهور والمعروف من 90 مايكرون لغايه 120 130 مايكرون. طبقه المعدن نفسه، الميتال الاصلي بتاع العربيه، بيكون فيه فوق منه طبقه برايمر البو، دي بتعمل لها حوالي 20 او 25 مايكرون حسب الشركه المصنعه. وعندك طبقه برايمر تانية فوق منها، طبقه حمايه فوق الاي دي او الالبو ده، بتكون كطبقه طبقه حمايه وفي نفس الوقت ارضيه للون اللي هيترش. يعني مثلا هيرشوا احمر بيدش وقت رصاصي، هيرشوا اصفر بيدش وش ابيض، ده بقى بيترش. انما الارضيه اللي تحت اللي هو الاي دي ده نظام تغطيس، وده كنا عملناه في فيديو لوحده هتلاقوه عندكم ان شاء الله على القناه. البرايمر بتعمل لها حوالي 20 برضو او 25، يعني انت بتتكلم في 40 او 45 مايكرون اهم. وبعد كده طبقه البيس كوت بتعمل لها حوالي 20 مايكرون او 25 مايكرون، يعني بتتكلم في 70 مايكرون. وعندك طبقه الورنيش في الفابريكا بتعمل لها حوالي 30 او 40، ادي ال 100 مايكرون او 110. الورنيش عندي كلح، يعني اتشال حوالي 30. الورنيش اتشال حوالي 30 مايكرون، رجعنا لل 70 مايكرون تاني. كل ده على القلم، احنا بنتكلم على القلم اهو. الورنيش لما اتشال رجعنا لل 70 تاني او ال 80 تاني او ال 60 زي ما هترسي. طيب لما طبقة اللون هي اللي موجودة، هنصنفر طبقة اللون، هنصنفرها عشان خاطر نحط طبقة لون غيرها. عملية صنفرة بس، مش لازم تتخلص منها عشان لما تيجي ترش طبقة لون جديدة تمسك، لان ما ينفعش ارش اللون على طول. هنصنفر طبقة اللون دي. اصبح عملية الصنفار دي برضو بتقلل من الفيلم سيكنس شوية. اصبح كده ايه اللي اتبقى؟ حوالي عندك 20 في 20 وادي 20، كلنا منهم بتاع 10 بالصنفره، يعني اتبقى 50. قول يا عم 60 زي ما هم. تمام كده. هنحط طبقه بيس كوت لون جديد، طبقه لون جديده بقى، نظبط اللون على لون العربيه جديد. هنحط طبقه لون جديده فوق ال 60، ادي كده بقى 80. 20 مايكرون اهم حطيناهم. وبعد كده هنحط طبقه كلير كوت اللي هي 40 مايكرون، يبقى كله 120. بردك بتتكلم في حدود الفابريكا اللي هي الاصليه. لكن عايزين بردك نوضح حاجه، ما يجيش حد يقعد يرش في ايه بيز اللي هو اللون بيس كوت قد بتاع 10 15 وش بيس كوت. طب ما انا كده عليت بالفيلم سيكنس. انت كده ممكن تتكلم بقى في ممكن واحد يقعد يدي فورنيش كتير جدا، واحد ممكن يقعد يدي فيلر مع ان ممكن واحد يدي وش فيلر خفيف. عشان ايه؟ احيانا التكليح ما بنعرفش نتخلص من طبقه الورنيش بس، فبنضطر ان احنا نفرد الدهانات في بعضها. ادام هتدي فيلر بقى، حاول ان انت ايه بقى تقلل بقى بالصنفره، تاكل بال 240 بعد كده بال 320 تاكل، بس ما توصلش للميتال للمعدن. حاول ما توصلش للمعدن، لان في ناس بتقول ما بعرفش اخلص من طبقه الورنيش بس، مش معايا الماده اللي بتاكل في الورنيش بس، وعايز ادي فيلر بدون ما ارفع الفيلم سيكنس. ماشي، كل في طبقه الورنيش وفي طبقه البيز، شيل البيز بالورنيش وحاول توصل للبرايمر كمان. طبعا هيكون معاك بقى حتت اي دي على حتت برايمر، ممكن على حته ورنيش مش عارف ايه. قلل من الفيلم سيكنس اللي هو الطبقه دي، وبعد كده ادي وش فيلر، بلاش تقعد تدي كتير. وشين فيلر على الهادي كده ماشي.
ولما تيجي تصنفرهم برضك وانت بتصنفر كده كل، ولو معاك قلم قيس. انت عندك الفيلر ممكن تدي وش مثلا يعمل له بتاع 50 مثلا الوشين فيلر او 60، يعني ان شاء الله مش هتوصل معاك يعني انت خلي دهانتك على خفيف. تعال نسيبنا من قصه الفيلر، مع ان ممكن بالفيلر برضك ما تعلاش، لان انت عمال تاكل في الدهانات اهو. احنا ما اديناش فيلر، هندي لون، وصلنا لل 80 و40 ورنيش، يبقى ادي ال 120 مايكرون. هو انت برضك بتتكلم في الفابريكا. الفابريكا مش كل جزء العربيه زي بعض، في حتت ممكن تلاقيها 100 مايكرون، حتت 120، حتت 150، حتت 90. تلاقي ممكن كبوت شنطه صافي بيكون عليهم فيلم زياده، لانه هم العربيه بترش في المصنع، الجزء اللي هو زي الكبوت والشنطه والسقف بتستفاد باكبر كميه من الدهان. لما بيجي نزين ان المسدس بيكون عمودي، العفره كلها بترجع يعتبر تنزل على السطح تاني، غير الجناب وغير العربيه من تحت غير العربيه من جوه. جوه ممكن يديك حوالي 50 مايكرون او 60 مايكرون، لان جوه ما بتاخدش طبقات كتيره قوي يعني زي بره. بيكون العربيه طبعا جريد 1 سقف، جريد 2 جناب، جريد 3 عتاب، مش عارف ايه الحاجات دي. ف يعني ان شاء الله انت بتتكلم في فيلم مسموح بيه ان شاء الله، مفيش مشاكل يعني، عادي يعني. ترجع اهم حاجه انت بقى لما تيجي تبيع، اول ما تيجي تبيع العربيه، والله ده انا جايب نوع دهان غالي و100 100 وعلى الفيلم ما بيناتش، بس لاجل الامان العربيه دي رش. اللي حابب بقى يشوف الكلام ده عملي ازاي بنصنفر وازاي بنرش والكلام ده ان شاء الله هتلاقوه في تابعوا التعليم المثبت ان شاء الله بتاع الفيديو ده، هتلاقوه فيديو بامر الله عمليه الصنفره بالمكنه، ان المكنه بتسوي لك بتشيل لك الدهان بشكل منتظم يعني. يا رب كده الفكره تكون سهله. اللي عنده اي اضافه يسيبها في التعليقات، وما تنسوناش في دعوه حلوه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.